إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المؤمنين، أوصي نفسي ثم أوصيكم بتقوى الله عز وجل. أخرج الإمام البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال صلى الله عليه وسلم: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. لقد شارك الأنبياء كلهم معاشر المؤمنين في بناء صرح عظيم، فدعوا إلى عبادة رب كريم، وكان الأنبياء يبعثون إلى أقوامهم خاصة، وبعث صلى الله عليه وسلم إلى الناس عامة، فأتم الله تعالى به هذا البناء وختم به الرسالات، فجاء صلى الله عليه وسلم بالإسلام العظيم، وكانت بعثته رحمة وسلاما للعالمين. فلذا كان صلى الله عليه وسلم يحرص على توضيح هذه المعاني السامية في أقواله وأفعاله، ليتحقق السلام بين أبناء مجتمعه مهما اختلفت ألسنتهم وألوانهم وأديانهم. وانظر مصداق ذلك في سيرته العطرة، حيث هاجر صلى الله عليه وسلم إلى المدينة النبوية، وكان فيها كتابيون ومشركون ومنافقون، ومع ذلك تعايش النبي صلى الله عليه وسلم معهم، وعلم أصحابه كيف يتعاملون معهم. أخي المسلم، أخي المبارك، لقد جعل الله الخلاف سنة من سننه وآية من آياته، ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. ولما كان هذا الاختلاف سنة كونية وإرادة إلهية، كان لا بد من نظام يضمن لهم العيش في سلم وسلام وأمن وأمان، فجاء الإسلام بالعدل مع جميع الناس، فالعدل قامت به السماوات والأرض، وهو أقرب للتقوى. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء
يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ونهى الإسلام عن الظلم بل توعد الظالمين بالعذاب الأليم. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وفي الصحيحين لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذا إلى اليمن وكان يسكن فيها أهل الكتاب، فقال صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله عنه وأرضاه: اتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. اتق دعوة المظلوم، أي مظلوم كان، فإن دعوته ليس بينها وبين الله حجاب، فالظلم ظلمات يوم القيامة. وفي سنن أبي داود بسند صحيح قال صلى الله عليه وسلم: ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه أو كلفه فوق طاقته أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس فأنا حجيجه يوم القيامة. ولم تكن هذه المعاني النبيلة مجرد قواعد نظرية، بل كانت ظاهرة في معاملاته وقضائه صلى الله عليه وسلم. ففي صحيح البخاري عن الأشعث بن قيس رضي الله عنه قال: كان بيني وبين رجل من اليهود أرض فجحدني فقدمته إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألك بينة؟ قلت: لا. فقال لليهود: احلف. قلت: يا رسول الله، إذا يحلف ويذهب بمالي. فحكم النبي صلى الله عليه وسلم لليهودي: فالبينة على المدعي واليمين على من أنكر. عباد الله، إن النفس الإنسانية في الإسلام هي نفس مكرمة مهما كان لونها أو جنسها أو دينها. لذلك قال جل جلاله: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وفي الصحيحين من حديث عامر بن ربيعة رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الجنازة فقوموا لها حتى تخلفكم أو توضع. فمرت به صلى الله عليه وسلم يوما جنازة فقام لها، فقيل: يا رسول الله، إنه يهودي. فقال: بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام، أليست نفسا. وهكذا كان صلى الله عليه وسلم يعامل مخالفيه بالحكمة والموعظة الحسنة، يخشى مجالسهم، يتلطف معهم، يصبر على أذاهم لعل الله أن يهدي قلوبهم. فعن ربيعة رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بصر عيني بسوق ذي المجاز يقول: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون. إلا أن وراءه رجلا نحوا يكذب النبي صلى الله عليه وسلم ويرميه بالحجارة ويقول إنه صابر كاذب، والنبي صلى الله عليه وسلم لا يلتفت إليه. فقلت: من هذا؟ قالوا: هذا محمد بن عبد الله، وهو يذكر